بلا الكترة يا شباب، الكترة عم تضايق. الحجر راح يلم الحجر من تحت اذا الشهيد بإذن الله قيس حسن الحج 12/2/2013. على الجنب اليميني، على الجنب اليمين. بسم الله وعلى ملة رسول الله. يلا خليكم ماسكين الحجار. حجر ابو ايش؟ حط ايدك. اليمين. شباب على وجهه، جلس هي على وجهه. جلي جلي بعد يا شباب بلا الكترة يا شباب. اطلعوا اطلعوا شباب. يا شباب بس اعطوها بلا الكترة، بلا الكترة. شباب شوي بعد. ظهره على الجدار الشمالي ووجهه على القبلي. ديروا ديروا وبسم الله اللي عم يديروا جاهل. قول بسم الله وعلى سنة رسول الله. على سنة رسول الله. شوي شوي. حطوه على القبلة على السوا. تمام. هاي على القبلة. خلاص اعطونا الشطاية. اعطيك شطيحة من عندك على من هون من فوق ومن هناك. اكيد شباب تفضلوا تفضلوا طالع فوق شباب. يا شباب ما له شغله يطلع، ما له شغله. عملك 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 يا شباب، طولوا بالك يا شباب بس. طولوا بالك طولوا بالك. حسام خليك فوق. وحدي وحدي يا شباب. طول بالك. يلا دقيقة. ما هو شرط، ما هو شرط. خلاص ما في مشكلة. خلاص بس غطي الطاولة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ابو حسين اعطيني شوي. شيل الحمزة، شيلها. قلب قلب قلب. اللهم صل على سيدنا. خذها لجنبك شوي هسه ابو حسين، خذها خذها شوي. لا حول ولا قوة الا بالله. لا لا بساعة بساعة معي.